ترامب دائما يصرح ويقول اكو حصار على البحرية الايرانيه. وينه هذا الحصار؟ هاي السفن وهاي البضائع دا تشوفوها، هاي السفن مملوءة بالبضائع، وهواي سفن متروس البحر بالبضائع والناقلات النفطية، وجاي تروح وجاي تجي. الحصار مو على ايران، روحوا شوفوا الحصار وين، على اليمن. يلا تفضل. تنفي كل الوثائق والصحف العالمية انه بحصار، واصلا 50 ناقلة نفط ايرانية انشوت، ومنزلة فيديو على اساس هي اذكى، نزل فيديو قديم انه هي ترى بمضيق هرمز وجاية تفتر وتسوي متعة مع الشباب والامور طيبة. ترى تضحك على عقول اللي يتبعونهم. اللي بس نفسي اعرف انت شو تسوين بمضيق هرمز؟ شو وصلتي؟ شلون عايشه؟ طيح الله حظكم يا.